اولا الحمد لله والشكر لله على هذا الرباح اللي كنا حنايا كراجاويين محتاجينه بزاف باش نبردوا شوية. ثانيا تحية للجماهير الرجويه اللي منهم انا، واللي القناة اللا رياضية كل ماتش كتبغي تخسر الصورة ديالهم، ولكن الحمد لله زمن التكنولوجيا كل واحد عنده كاميرتو كيبين بها الحقيقة اللي ما غاداش تبقى تخبى. ثالثا الحرية لجميع الرجويين اللي بلاصتهم بقات خاوية، وان شاء الله نشوفكم في اقرب وقت. الرجاء جمهورها راس مالها. وديما خضرا. يو السلام عليكم معشر، كيف راكم؟ اش هاد السؤال اصاحبي، ترى باينة زاهيه اصاحبي. الحياة والله هي تزوينه، خاص غير الرجاء تبقى تربح. بغيت نقول لكم ما تديوش على صوتي، ولكن ندير شي حاجة ولات روتينيه الدراري بلا ما نقولها لكم. فين ما كيكون شي ماتش راه الصوت كنخليه في دونور حتى السيمانة الجاية ان شاء الله ويكون خير. قبل ما غادي نبداو فرقع ليا ديك like، وانت فرحان و like ما قدرتيش ديرها حشومه كاع. commentaire اثبت حضورك معنا في هذا الفيديو هذا، والناس جداد abonné ثم abonné، هبط لتحت وفرقع حتى هي اللي درتي هادشي كامل. يلا زير ليا ديك الصمته وغتشي يلا بينا نبداو. اول حاجة بدات في هذا الماتش واللي هي الابداع، هاد اللوحات الفنية وهاد اللقطات اللي غادي يبقاو في التاريخ. تشتي طلعات هادو ترسبهم بايدك والله ما يصدقوا، ولكن مع الكورفا السود كيف العادة درس جديد وبالمجان، خاص غير التلاميذ يتعلموا منه ونساو شوية ديال الكتبة بالميكا ديال 2015. الا بغيتي تمتع عينك راه صورنا لك كلشي من قلب الملعب، فيديو غتلقاه في اول commentaire، شي حاجة صداع وصوت طبيعي ماشي فحال الرياضية اللي كتنقصوا لكم في التلفازه، تخاطيني من داكشي كتسمع ليا البلباله. ال coach في هذا الماتش بدات 11 هما الاولين في الشبكة، زنيتي، ال défense المقدم وحركاس، والاظهره مذكور وبنتيك، الوسط اهولو المكازي، وقدامهم زريده، والقدام خابه بولكسوت وبوزوق. التشكيلة على الاقل غتبين لك بلي المدرب بحال عاقب اللي حدراف ماشي ديال الميطه الاولى، واحسن حاجة دار وهي انه بعد اكسل من هذا الماتش هذا كامل. الماتش بدا بحاجة وحده واللي هو ضغط رجاوي، وبدا باحسن طلعه واللي هي كازا لازمها عساس. كازا لازمها عساس، عايشين بميزيريا، بلادنا بلاد القناة. اما وسط ال terrain اللي عرف غير الكرات القصيرة من عند الرجاء، وسيهم الجول ديال طنجة اللي كيضيع الوقت في الدقيقة 10. هذا بان لي ما كتمشي ما كتجي ما كتطلع ما كتهبط. ترى هاد البطولة هادي راه والله ما يمكن غتسنى كون عرفتي داكشي اللي تابعك غتولي تجري باش داك الوقت ما يضيعش. اول طلعه رجويه اللي كانت نقية ديال بصح، وكانت في الدقيقة 12 من عند مارسيلو. دقه دقه حتى وصلت عند خابه، دار اللازم ولكن مشات في ال corner. حاليا الدفاع مرتاح، ال milieu قاضي الغرض، والهجوم كيتسنى اللقطة الاخرى، واللقطه الاخرى تاجلات حتى الدقيقة فوق عشرينات، corner بوزوق centrage. من هذا المنبر هذا سيهم زريده، وها العار اللي ما بعد من الكرات وخليها للناس اللي كيعرفوا ليها، والكره اللي جات corner touche coup franc كيمشي يجري لها وغير شوية الله يرحم لك غير الوالدين. بوزوق تكلف بها، هز حركاس ضرب خابه تعرض لها وها هي في الشبكة. بيت اللي ديك هوليا خرجات من القلب، شحال وحنايا حابسينها وها خابه فكنا الله يرحم لي الوالدين في هذا النهار هذا. احسن بيت في احسن دقيقة وفي احسن وقت، وما نساوش انه اول بيت الخابه مع الرجاء. دقيقة 42 corner اخر رجاء، وانت واش انت هاد الزريده هذا عاوتاني السبباش والله ما عرفنا السبب والله ماشي بحال هكا. دابا غير كنتخيل كون هو اللي centra، ما عندك ما تخيل كان غادي centra ناقصه وكانت غتكون contre-attaque علينا. الحياة ساهله لا بغيتيش فاهمها. بوزوق هز عاوتاني حركاس ضرب، ولكن هاد المرة كملات في الشبكة، وها البيت الثاني في عين العديان. والجميل وهو ان اللعابه كتحس بهم مضغوطين من الداخل، فين ما كيماركيو كيمشيو كيقصدوا الجمهور. 2-0، واحسن حاجة غادي نساليو بها هاد ال mi-temps الاولى، وخلي ديك الساعة طنجه تدخل هي اللي في ال mi-temps الثانية كتجري، وانت داك الوقت اللي كنتي كتضيع راك عارف دابا فين غادي تخشي. يلا كنا داويين على 2-0 غادي نخرجوا مرتاحين، حتى كانوا غيكفنونا بواحد البيت ومشموس غا من زرنا اكسل ميلا بالزرق زقله. سير الله يرضي عليك، ترى صورة سبوطو ترى ما يمكنش. الشوط الاول بعنوان حكمناها، ما خليناش البرد فين يدخل. الشوط الثاني كنا كنتسناو الرجاء غتلعب اقل اضرار، وداك الشيء هو اللي شفنا، كرات قصيرة من اللعابه والكره السهلة هي اللي كتحط، حتى مشينا الدقيقة 53 كوفرة تكلف بها بنتيك هز وخابه، وهاد الثالث اللهم بارك. من بعد هاد البيت هذا شفنا بزاف ديال اللعابه دخلوا، ها الهبطي، ها بن جديدة، ها فرصي، ها الصبار، وبما ان النتيجة في الصالح ديالنا ما عندناش المشكل، ديك الساعة دخلنا حتى السبول اللي اصلا مابقاش كيلعب معنا حتى هو دخلو، ما كاينش الجرام ديال المشكل. هادشي كامل اكيد ما غاديش نستنى في العافية اللي شعلات في ال curva sud باحسن craquage الخيال العلمي اللي زنيتي مع دار شاف، ترى ما بقى فاهم والو، الضبابه في العينين معلم، ولكن الصاد راه craquage واش من craquage، ترى مبقى كيبان والو. الرجاء رابحه ب3، جمهور ناشط، 3 points في الجيب، الخنز خسروا اول البارح. تاش هادشي، الله يجعل هاد الحياة تبقى غادا بحال هكذا، غادي نكون من بين اسعد الناس في هاد العالم هذا. وهاد الماتش هذا اللي غادي نساليو في هاد اللقطة هادي، وغادي نمشيو نيشان باش نديرو تقييم ملاحظات على اللاعبين وعلى الماتش. انا زنيتي اللي خلاصه القول ما وصلاتوش كره، défense الحمد لله على غياب الهدودي، المقدم ماتش كبير بزاف هو حركاس، ثنائية كتستحق فرصة اكثر ومناسبين حتى باش داك الهدودي تا هو يرتاح شوية ويحس بالبروده اللي كاينه في ال banc de touche. الاظهرة مذكور عادي، بنتيك عادي، السبب وهو ان طنجه ما عندهمش شي attaque اللي هارب. الوسط اهولو المكازي اللهم بارك، قادين الغارات وكل واحد كيغطي على الاخر، وخرجوا ماتش اللي كبير ديال بصح. القدام خابه، هذه هي البداية ديالو ان شاء الله، وانا متاكد حيتاش كان خاصو غير بيت، زائد ان السيد déplacement ديال la balle عنده ناضي، والكرات في السما ما كيحشمش منهم، كتلقاه هو الاول اللي مهزوز. الاجنحة بوزوق، الجمهور عطى الخلاصة ديال بوزوق فاش خرج، كتسمع ليا الي بوزوق. من بين احسن الانتدابات اللي داروا في الصيف، ومازال ان شاء الله غادي نشوفوا واحد النسخة اللي احسن من ديال بوزوق. بولكسوت السرعة كاينه، الدخلة كاينه، اللي ناقصه وهي تعطى الفرصة وما يبقاوش يقتلوه بحد راف اللي والله ما كيستاهل. نمشيو للبدلاء، فرصي خاصو حتى هو ياخذ الفرصة، الصبار الله يهديه، الهبطي لا حول ولا قوة الا بالله، بن جديدة حتى هو الله يهديه بدا كيلاشي سبباش ما عرفناش السبب. اما بخصوص كماتش كامل فرا قلناها في الفيديو ديال توقع التشكيلة، الرباح ما غاديش ناخذوه كمعيار باش نقولوا ان الفرقة عندنا ناضيه، حيتاش ما نساوش اننا لاعبين ضد اتحاد طنجه اللي مكلاسيه هي الاخرى فقط بجوج ديال النقاط. كان من المتوقع ومن العادي ان اغلب اللعابه يبانوا زوينين، ولكن كيف ما قلنا ماشي معيار، واللي كيهمنا واللي هو الاداء المستمر، ماشي لاعب يبان اليوم ويغبر لينا شهر وشهرين. في الاول وفي الاخر مبروك علينا 3 points، مبروك على جميع الرجاويين، واللي هي الاهم هذه هي البداية اللي غادي نقولوا عليها انها سهلة ومازال مازال، وهاد مازال فيها بزاف ديال السخون، ماتشات يلا غادي ندخلوا اليوم ديال الصعاب ديال بصح في هاد البطولة هذه، يا غادي نرجعوا من الاولين يا صراحة ما بغيتش نقولوا صافي، وكنتمنى نرجعوا من الاولين ونرجعوا الراجل اللي كنعرفو. نمشيو للرجل المقابلة اللي غادي نختاروه هو الجمهور الزرق ديال الماتش، واللي هي الرياضية، ديك القناة اللي الله يسمح ليها في حاله ما الا سمحوا لها الجماهير الرجويه. احسن لقطة في هذا الماتش واللي هي هذه، والله يدوم فرحه لجميع الرجويين وديما رجاء. وهنا غادي نكون وصلنا للاخر، وغادي نقول لكم هادشي اللي كاين. كنتمنى تكونوا دخلتوا عندنا ب like و commentaire و subscribe، ما تنساوش دوزوا عندنا حتى الانستغرام اللي ديما كنبلبلوه فيه. ترى اصلا انا جاي من ال terrain وطالق اللايفات كنديو مع الدراري، والشي انت زقلت هاد ال plan هذا. يلا دوز دوز دابا دوز.